نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه يا عباد الله بالسر والنجوى، فإن أهل التقوى هم أهل البشرى في الدنيا والأخرى. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. عباد الله، إنها قصة قصيرة وجولة يسيرة مع مخلوق عجيب وكائن رهيب. إنه زائر لا يستأذن، وضيف لا يعرف المجاملة، ولا يخجل من الكل، ولا بد من لقائه مهما طال الزمن. إنه الموت. لقد خلق الله الموت لحكمة عظيمة وغاية جليلة، خلقه للابتلاء والامتحان، فهل نحسن العمل ونستعد للأجل؟ قال تعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. فإذا قضيت الحكمة الإلهية من خلق الموت، فحينئذ يذبح الموت. قال صلى الله عليه وسلم: يجاء بالموت يوم القيامة كأنه كبش أملح، فيوقف بين الجنة والنار، فيقال: يا أهل الجنة هل تعرفون هذا؟ فيشرئبون وينظرون ويقولون: نعم، هذا الموت. ويقال: يا أهل النار هل تعرفون هذا؟ فيشرئبون وينظرون ويقولون: نعم، هذا الموت. فيؤمر به فيذبح، ثم يقال: يا أهل الجنة خلود فلا موت، ويا أهل النار خلود فلا موت. ثم قرأ صلى الله عليه وسلم: وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. ولا فرق بين نفس وأخرى في تذوق الموت، ولكن الفارق في شيء واحد: في المصير الأخير. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. والمؤمن العاقل الكيس الفطن هو من استعد للموت قبل أن يأتيه. قال يحيى بن معاذ رحمه الله: العقلاء ثلاثة: من ترك الدنيا قبل أن تتركه، وبنى قبره بالعمل الصالح قبل أن يدخله، وأرضى خالقه قبل أن يلقاه. وفي تذكر الموت عبرة للمعتبرين وعمل بوصية سيد المرسلين. قال صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هادم اللذات. وذكر الموت وما بعده دواء للقلوب المريضة وتنشيط للنفوس الثقيلة. قال ابن الجوزي رحمه الله: إن وجدت من نفسك غفلة فاحملها إلى المقابر وذكرها قرب الرحيل. والغفلة عن ذكر الموت سبب لخراب القلوب، كما أن ذكره سبب لعمارتها. قال بعض السلف: لو فارق ذكر الموت قلبي ساعة واحدة لفسد. وليس المقصود من ذكر الموت الحزن والعويل، وإنما هو الاستعداد ليوم الرحيل. وهذا الموت قد يأتي بغتة من غير سابق إنذار أو تنبيه وإشعار. قال ابن الجوزي رحمه الله: يجب على من لا يدري متى يبغته الموت أن يكون مستعدا، وأن لا يغتر بالشباب والصحة، فإن أقل من يموت الأشياخ، وأكثر من يموت الشبان، ويندر من يكبر. نسأل الله عز وجل أن يحسن خاتمتنا في الأمور كلها. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه
إنه هو الغفور الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أما بعد، فيا عباد الله، إننا نتذكر الموت لنستعد للحياة السرمدية في جنة عرضها السماوات والأرض. فبادر من الآن وخطط لمستقبلك الأبدي وحياتك الأخروية قبل أن تقول يا ليتني قدمت لحياتي. واعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا، واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء. وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. ومن كان عليه حق لإنسان فليبادر إلى قضائه وليتحلل منه إن أخطأ عليه. ومن تلطخ بشيء من المعاصي فليغسلها بماء التوبة، فإن الأعمال بالخواتيم. وقصروا الأمل يا عباد الله، واستعدوا لبغتة الأجل، فمن أطال الأمل أساء العمل. وكل عمل تكره الموت من أجله فاتركه، ثم لا يضرك متى مت. وإياك والتسويف، فهو أكبر جنود إبليس. فإن الأيام معدودة والأنفاس محدودة، ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. اللهم إن أردت قوما بفتنة فتوفنا غير خزايا ولا مفتونين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأن تحسن خاتمتنا في الأمور كلها، وتجيرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. هذا وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه. فقال جل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك وصفيك وخليلك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وارض عن الأئمة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر العشرة وأمهات المؤمنين والصحابة أجمعين، ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، وأغث إخواننا المنكوبين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ووفق أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. اللهم اغفر لموتانا، واشف مرضانا، وعاف مبتلانا، ويسر لنا أمور ديننا ودنيانا. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.